بيت. ما تقبلتهاش في الاول. الاستقلالية المادية عند المراة مهمة. Hello hello، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ J'espère que vous allez bien. J'espère هاد la vidéo تلقاكم وانتم في احسن الاحوال. واخيرا من بعد تساؤلات كثيرة في انستغرام، اميمة علاش جلستي من الخدمة؟ واش ما ندمتيش؟ وشنو درتي ملي جلستي من الخدمة؟ فهاد la vidéo هادي غادي نجاوبك على كاع الاسئلة ديالك. اول حاجة خصني نديرها ندير ندير راسي باش يبانوا ليا مزيان، باش تبانوا ليا مزيان. ايوا اختي، اول حاجة غادي نبدا بها هي le parcours ديالي scolaire. خديت الباك ديالي physique، ومن بعد درت la fac، خديت licence gestion. كنت باغا ندير الماستر، ما كتبش، ما كنعرفوش شنو جاي من هنا لقدام اختي. ايوا ما علينا. Donc اول حاجة بغيت نقول لكم واللي خاصكم تعرفوا عليا باللي هي انا je suis une personne اللي active. كتعجبني شي حاجة سميتها الخدمة، كتعجبني شي حاجة ما يمكنش نجلس، خاصني نتحرك، كتعجبني ندير شي حاجة. ومن اللي نجحت في الباك وانايا كنخدم، خدمت في les centres d'appel، ما خليت فين خدمت. راكم عارفين la présence في la fac ماشي obligatoire، donc انا كنت كنمشي غير في الوقيته ديال les examens. Donc ديك la période ديالي ديال la fac كاملة خدمتها. Donc خدمت من اللي كانت عندي 18 عام، مني خديت الباك ديكم انا بديت كنخدم في الصيف ديال الباك. خدمت des centres d'appel، خدمت vendeuse، خدمت hôtesse d'accueil، خدمت في la caisse، خدمت assistante في des magasins، خدمت assistante administrative مني خديت ال DEUG ديالي، واخا باقي ما عنديش الدبلوم. كاينين اللي كيخدموا بلا ديبلوم، كتجيبي لهم غير ديك l'attestation comme quoi انك باقا كتقراي كيخدموك. Donc ما خليت فاش خدمت، دوزت تقريبا كاع les domaines. ملي خديت الباك، من خديت الباك ديالي، ملي خديت licence ديالي، كنت خدمت اول خدمة رسمية هي commerciale. خدمت في un showroom ديال l'aménagement l'ameublement، وكانت اول expérience ليا زعما فيها un poste de responsabilité، un poste اللي تعلمت فيه بزاف د الحوايج وكان عجبني الحال. دازت expérience زوينة، دوزت فيها presque شي 2 ans فحال هكاك. من بعد جاتني opportunité محسن اللي هي في commerciale، حتى هي في une société multinationale، حتى هي تعلمت فيها بزاف د الحوايج، عرفت ناس جداد، تعلمت من ناس جداد، وكانت هي poste فيها de responsabilité، ولكن malheureusement ما دوزتش فيها بزاف حيت كانت la période ديال كورونا وانا كنت parmi الناس اللي جاو الاخرين. Donc راكم عارفين في كورونا بزاف الناس خسروا الخدامي ديالهم، نقصوا بزاف les salariés، وانا كنت واحدة من هذوك الناس. ما كانش بقى فيا الحال حيت كنت كنقول فيها خير، ماشي غير بوحدي، راه كاع الناس وصافي فيها خير، ربي غادي يعوض محسن. ولكن انا ما بديت كنقول هاد الهضرة وبديت كنتقبل داكشي، راه تدازت من بزاف الحوايج. راه دوك الخدامين اللي خدمت هما السبب ديالي ان الشخصية ديالي تولي قوية، انني نتعرف على بزاف الناس ونعرف باللي ماشي كاع الناس قلبهم زوين. كاينين الناس اللي خبيث، كاين واحد النوع ديال الناس اللي خبيث، الداخل ديالو خايب، الداخل ديالو كحل، كيفرح مني كياديك. المهم هذا موضوع بوحدو. Donc بغيت غير نقول لكم باللي زعما الشخصية ديالي كيفاش ولات هكا وكيفاش وليت قادرة انني ناخذ قراراتي بوحدي. صافي قلت لكم مني جلست من الخدمة ديال هذيك ال multinationale، كانت la période ديال كورونا. دازت la période ديال كورونا وانا كنت غير في الدار. ديك الساعة حيت كلشي جالس، كلشي محبوس، ما عندناش فين نخرجوا. هذا صافي une fois بداو كيحلوا شوية، بدات كترخف القضية ديال كورونا، كنت دفعت كنبقى ندفع في ال site ديال ال recrutement. دفعت لواحد le groupe، عيطوا ليا، دوزت l'entretien، و المهم دوزت l'entretien اكسبتاوني. كان un domaine اللي مبدل complètement على داكشي اللي انا دايرة، على داكشي اللي انا كنت خدامه فيه اللي هو ال commerce. كنت كنقول صافي غير نعدي وتجيب الله محسن. هذا عارفه ماشي le domaine ديالي، ولكن هذيك الوقيته ديال كورونا ماشي سهلة الانسان باش يرجع يلقى خدمة، surtout ولا ديك الازمة كاملة اللي دازت. Donc كنت كنقول صافي غير نخدم، غير نلقى راسي فين نتخشى. خدمت في هذيك الخدمة، بديت جاني في الاول كلشي داكشي شنو هادشي، فين انا جاية، فين هادي. المهم بشوية بشوية le poste اللي كانوا عطاوني. بشوية بشوية بديت كنتعمق فيه، بدا كيعجبني. علاش بدا كيعجبني؟ حيت le poste اللي عطاوني فيه بزاف د الحوايج. انا كنت شاده les postes ديال les assurances privées و les assurances internationales. Donc اهم حاجة بعدا في الخدمة هي تعرفي على بزاف الناس، حيت ملي كيكون عندك le contact مع الناس بزاف ما كتخافيش على راسك، كتولي تعرفي بزاف د الحوايج، كتولي تعرفي تدخلي من هنا وتخرجي من هنا. المهم كتولي عندك المعرفة entre parenthèses. المهم قلت لكم عجبني هذاك le poste، بديت كنت adapta معاه. المهم صافي بقيت خدامه فيه، ولا عندي le contact مع les patients، حيت خدمت في ال domaine ديال الصحه. صافي كلشي حتى لهنا مزيان. ملي كتبداي تقدامي، كتبداي غادا، في الاول كتبان لك la vie en rose مع الناس اللي خدامين معاك، مع l'entourage، هذا لا هذا ظريف، لا هذا ظريف. ولكن ملي كتقدامي كيبداو هذاك الوجوه اللي كانت غير كتمثل كتبدا، حيت هذاك اللي كيمثل ولا هذاك اللي كيبقى يبان بشي شخصية ماشي ديالو، راه مع المدة كيبان واخا يعيا ما يمثل. صافي وصلت لواحد المرحلة في هذيك الخدمة اللي ولا هذاك الضغط ديال الخدمة وهذاك l'environnement toxique ولا ضاغط عليا اكثر ما كيعطيني. Donc لدرجة انا ما بقيتش قادرة نعطي في هذيك الخدمه، ومع ذلك كنقول ماشي مشكل نجلس نخدم، حيت ما يمكنش ليا نخرج من الخدمة وماشي بالسهل تلقاي خدمه. Donc صافي انا كنضغط على راسي بلا ما نحس. وحق الله العظيم في هذيك الخدمة هزيت بومزوي، اعصاب في المعده، ناضوا ليا les kystes في la thyroïde، وليت مستريسيه الاعصاب. كندخل للدار كندخل KO، كنمشي للدار كنمشي KO، ما كنبقى باغا نهضر مع حد ما حتى شي حاجه. المهم السم ديال الخدمة راه كلكم عارفينه، بلا ما نبقى نعاود les détails باش la vidéo ما تجيش طويلة بزاف. المهم صحتي حسيت بها، صحتي بدات كتمشي وحالتي النفسيه. تخيلي معايا شي une fois كتفيقي الصباح وكتلقاي راسك انك ما حاملاش تمشي لهذيك الخدمه، صافي هنا خاصك تحبسي. هنا كتقولي تخيلوا معايا في الاول كتعطي، كنت كنعطي وكنمشي فرحانة وضاحكه ونمشي بكري وهادي، ولكن صافي كتقولي مع من ومع من انا، مع من غنخدم ومع من غنعطي. انا كنعطي ولكن ما كنلقى حتى شي retour، فهمتي؟ لا من الخدمه، انت ديما بعدا في الخدمة راك ما دايرة والو، انت ديما ما دايرة والو، هذاك الشيء راه انت ديما عندك داك الشيء ماشي هو هذاك، ديما خدمتك ناقصه واخا ما عرفت شنو ديري. ايوا هذا ما كان. صافي المهم دوك المشاكل ديال السم، و surtout كنت خدامه مع العيالات. Donc داك ال service اللي انا كنت فيه كنت خدامه مع العيالات، وديك الساعة كنت انا اصغر وحده في داك ال service. كان ديك الساعة عندي ما عرفت شي 23 عام ولا ما عرفت 24 عام، كنت اصغر وحده في داك ال service. يعني كتفكر شي حوايج. المهم داز الوقت، تزوجت. بعدا واحد الحاجة اللي قبل ما نوصل لهاد المرحله، هادشي ديال الزواج، خاصكم تعرفوا باللي ملي كتاخدي congé، ماشي فحالك فحال الناس وفحال الخدامين الاخرين كتاخدي congé وكتخرجي. Congé c'est-à-dire كتبغي تخرجي صافي تنساي كلشي، خلاوها ديري ما تعيطوش ليا انا mode avion، عقلي خاصو يكون mode avion. الخدمة كتبعك وانت في ال congé، كل دقيقة التليفون كيصوني، كل دقيقة ال message، كل دقيقة وخاصك تجاوبي، خاصك تجاوبي حيت الحالة كتكون critique ولا لا. وانا راني درت passation مع السيدة اللي معايا في ال service، راه صافي هي غادي تخدم، هي زعما راكم غديبانيو راسكم، ماشي كل شوية تعيطوا ليا. انا لاش واخده congé؟ راه كنتو كل شوية غتعيطوا ليا فحال كنخدم à distance. ايوا صافي قلت لكم ملي تزوجت لي هنا صافي طافح الكيل، حيت صافي هزيت بزاف. تعرفي ملي كتبقاي تهزي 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 وواحد الوقيته صافي كتفركعي، هي اللي وقعت ليا انا. مشيت تزوجت، وملي كتزوجي هذيك c'est ma vie personnelle، انا حره، الا بغيت نانونسيها راني غنانونسيها، ما بغيتش نانونسيها ما غاديش نانونسيها، حيت نتوما des collègues معايا في الخدمة pas plus. يعني ماشي صح، ماشي صاحبتي، ماشي ما كتجيني حتى شي حاجه، collègue معايا في الخدمه، كنصبح عليك وكن صافي كنبدا معاك خدمتي، ومني كتسالي الخدمة صافي علاقتنا كتسالي في هذيك الخدمه، donc ما عنديش معاك علاقة. انا كان عندي، كانوا فاش يلاه تزوجت قلت لاقرب الناس ليا في الخدمة اللي كانوا vraiment صحاباتي. صافي المهم مشيت تزوجت، خديت ال congé ديالي، خديت ديك الساعة 15 jours بزز. خاصك تابروفي ليهم انك علاش بغيتي هاد 15 jours، واش عندك شي حاجة هادي. انايا باش ناخذ هذيك 15 jours ماشي بقيت كنطلب، بقيت كنسايس مع هذيك السيدة اللي معايا في ال service باش تقبل ليا، باش تعطي هذيك. حشمت نعايرها، والله الا حشمت نعايرها، باش تعطي لهاديك خيتي اللي كانت شاده la responsabilité على ال service ديالنا باش تسيني ليا. قلت لها راه غادا مسافرة وهادي راه زعما خاصني ضروري هاد 15 jours. بزز باش سينات ليا. تخيلوا معايا، هادي اكثر حاجة كانت كتزيد تعصبني هي على ال congé. بزز باش سينات ليا ال congé. صافي، مني تزوجت دخلت رجعت، je l'ai pas annoncé. انا حره حره، ما بغيتش نقولها، ما بغيتش نقولها، حره. المهم داكشي ديال الدراري الصغار، المعاني، السم، كيودروا لك les dossiers ملي كتبداي تقلبي على شي dossier. شوفوا هادو اللي كنعاود لكم عليهم، راه قسما بالله العظيم راه ديك الساعة انا عندي 25 عام فاش كنت تزوجت، ولا مع كانت عندي 25 عام، وهما راه دايرين ديك الساعة في الربعينات. واحد السم، واحد السم، راه ما نقولش ليكم، والله راه كانوا يولدوني. وهذا الشيء راه ماشي غير معايا انا، راه كانوا مع كاع البنات اللي في ال service هكا. باترونات، والله حتى كانوا باترونات. يا ربي هاد الفم ما بغيش يسكت. المهم ايوا قلت لكم صافي ولا واحد السم ماشي طبيعي، سم كثير، ما يمكنش نبقى نعاود les petits détails حيت ما غاديش نسالي، ما غاديش نسالي. امتى صافي انا مني تزوجت سكنت في الجديدة وكنت كندير la navette كل نهار. تخيلوا، كل نهار la navette، وداك stress ديال la navette بوحدو، راه اللي مجرب la navette هو اللي غادي يعرف. تخيلي معايا، اصلا اكفس train هو اللي فيه الطريق ما بين جديدة وكازا، ديما retard، ديما واقف. راه الناس اللي كيديروا la navette راهم غادي يكونوا عارفين. كنت كندير la navette، donc stress ديال la navette، stress ديال الخدمة اللي ما بقاتش عاجباك، الخدمة اللي نتيا مريضه فيها. كنقول انايا ما يمكنش ليا نديميسيوني وانا خاصني نلقى خدمه، ولا لقيت خدمة خاصني نلقاها في المدينة فين ساكنه. جديدة مدينة صغيرة ما فيهاش les opportunités بزاف، وحتى ملي كتلقاي شي خدمة ما كتلقايش هذاك le salaire اللي نتيا باغية. صافي شنو؟ صبري، ما عندك ما ديري حتى تلقاي من الحل. هادشي انا بيني وبين راسي كنت في واحد الصراع بيني وبين راسي، مع ان انا صحتي راه صافي. تخيلوا معايا بهذيك la navette وداك stress وداك الاعصاب والمعده، وما كنتش كناكل، قسما بالله حتى كنوصل ل 50 51 كيلو، كنولي فحال المشه. صافي لالا جا واحد الوقيته، جا عيد الكبير. عيد الكبير انا باقية يلاه مزوجه، واول عيد ليا خاصني ناخذ congé باش نمشي ندوز العيد مع العائلة ديال راجلي. ايوا اختي، هذاك ال congé هو اللي ما غتاخديش، هذاك ال congé هو اللي والله لا حلمتي به. هادو فحال هكا، قسما بالله ما كيقولوهاش هكا مباشره، mais السم. mais انايا هاد الهضرة زعما وصلاتني قبل انك راه حالفين والله ما غتاخدي congé، حيت عارفينك بغيتي تاخدي، حيت اول عيد لك انت عروسه زعما. مني مشيت حطيت ال congé، جات عندي هذيك اللي في ال service، اللي معايا في ال service، اللي زعما انا وياها مني ما كتكونش هي كنعوضها انا، ومني ما كنكونش انا كتعوضني هي. وهي دير ليا: لا، انا باغا ناخذ congé، sachant que هي عمرها ما خدات congé في العيد الكبير. قالت لي: لا، انا باغا ناخذ congé. قلت لها: ولكن انا c'est urgent. قلت لها: ما غاديش نعيد هنا وما غاديش نعيد في كازا وخاصني ناخذ ال congé، ما يمكنش ليا، خاصني congé. قالت لك: لا، ما يمكنش congé. مشيت زعما هضرت مع ال responsable، زعما كبرت بها وهضرت معاها وكنشرح ليها la situation ديالي. دير ليا: واسمحي لي، الاسبقيه للناس اللي قدام. قلت لها: اها. في هذيك الوقيته خرجت، ماشي خرجت، مشيت عند صاحبتي البيرو، لا البيرو فين كاينه في service اخر، كتبت la démission. الصباح جيت معطلة من الخدمه، légalisيتها وحطيتها ليها فوق البيرو. بقاو حالين فيا فمهم. وفي هذيك la démission اللي انا حطيت ناض فيها الصداع وناضت واحد الريق، واحد الفوضى ناضت، ما يمكنش تقولوا، بحال ما عرفت شنو درت ليهم. ايوا صافي، هذا ما كان. حطيت la démission، وقسما بالله العظيم مني حطيت la démission ديالي وارتاحيت واحد الراحة وواحد البرود جاني وما يمكنش. عرفتي بحال خويتو عليا ما بارد بحال هكاك، عرفتي؟ ما يمكنش، واحد الراحة والله ما يمكنش. ما ندمتش، واحد الفرحة كنت حاسه بها ما يمكنش. صافي دوزت معاهم la passation، هذاك موضوع اخر. ما بغاوش يعطوني l'attestation de travail ديالي، ما بغاو. واحد الدبانه كدور عليا هنايا. ما بغاوش يعطوني l'attestation de travail ديالي، ما بغاوش يعطوني ال STC ديالي. انا ما تسوقتش كاع، داكشي اخر همي، عارفه راسي غناخدو غادي ناخدو. وداز الوقت وداكشي وخديت ال STC وخديت l'attestation de travail. المهم مشيت دوزت ال congé ديالي على خاطر خاطري. واحد الدبانه واقفة ليا في الكاميرا، ما فهمت. ايوا قلت لكم صافي. كنت عاقل. قلت لكم صافي داز الوقت، مشيت دوزت ال congé ديالي على خاطر خاطري، ومن بعد ربي سهل عليا في واحد الخدمة اللي حتى هي كتبدل صاحبك غير بمكرف. واحد الخدمة لقيتها زعما في الجديده، قريبه للدار، ما كانش عندي transport، كانت تقريبا ب le même salaire اللي كان عندي في كازا. قلت صافي هذه زعما فرصة زوينة ما غاديش نضيعها، بهذا ال salaire هذا ما غاديش نلقاه في الجديده، donc صافي خدمي. ملي دخلت لتما قلت لك كتبدلوا صاحبكم غير بمكرف. تما خليت السم ديال الوليات، اما جا السم ديال الرجال اللي حاشا واش يكون رجال، حتى هما كيكونوا وليات وكثر من الوليات، كيكون مدوبل ولا متريبلي. قال لي ما تعرفي والو، ما عرفت واش كان خايفني ناخذ ليه بلاصتو ولا ما نعرف شنو خايف، لان ما عرفتش. المهم هذيك الخدمة حتى هي ما ارتحيتش فيها، ما سهلش فيها الله. جلست دوزت معاهم شي 6 mois ولا ما عرفت 7 mois، صافي جلست. فهاديك la période اللي جلست جاتني opportunité زوينة في groupe كبير حتى هوايا في نفس ال domaine اللي كنت خدامه فيه في كازا، ولكن malheureusement هنا عرفت راسي راني حامله. ايوا ملي عرفت راسي حامله علمتهم، تخيلوا معايا حتى جمعت الاوراق وكلشي وعلمتهم وقلت لهم que je suis enceinte وهذا. قالوا لي زعما on peut pas، ما يمكنش انت يلا غتقادي لينا زعما le poste، ويلا غيتقاد le poste، ويلا غتبداي تخدمي وعاوتاني تخرج زعما كي تخرجي congé de maternité وكل مرة غتبقاي تمنكي. و effectivement ربي كيدير فيها الخير، حيت انا ديك 3 mois ديالي ديال الحماله دازت صعيبة بزاف، ب les vomissements، بالوجاع، المهم كنت ديما غا مريضه، donc ما كنتش غادي نوفق وما كنتش غادي نكمل في هذاك الشيء داك. و sachant que الحماله ديالي والله ما كانت programmée، داك الشيء جا من عند الله. داك الشيء علاش قلت صافي فيها خير، فيها خير، ربي بغى، ما عنديش ما ندير. جلست في هذيك 3، في هذيك زعما la période ديال الحماله كاملة ما دازتش عندي ساهله، بكيت، ما مولفاش الجلسه، مولفه الفلوس، مولفه ندخل نخرج، مولفه واحد ال rythme في حياتي، donc تبدل complètement. كيفاش من مرا خدامه المراة ولات زعما وليتي ربات بيت، ما تقبلتهاش في الاول. كنت ديما في dépression، تخيلوا معايا لدرجة حياتي ولات عيبه، ولات مكتئبه. انا مكتئبه راسي، وداك الراجل حتى هو مسكين مكتئب معايا، اللي ما عنده حتى شي حاجة في هذا الشيء. donc شوية كنت كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اميمة نوضي جمعي الوقفه، ماشي نهاية العالم، شنو غادي يوقع كاع؟ واش ما لاقيه ما تاكلي، ما لاقيه ما تشربي؟ الحمد لله la situation ديالي financière الحمد لله، الحمد لله، ما خاصنيش وما عنديش، زعما خاصك ديري شي حاجه، ما يمكنش تبقاي غير كتبكي وغير هادي، لدرجة يا ربي تسمح ليا كنقول هاد الحماله ماشي وقتها. المهم بزاف الافكار الخايبة كانوا كيطيحوا عليا. الحاجة اللي خلاتني نخرج من هاد la dépression هادي هي انك تقربي من الله، تقربي من الله. والله التقرب من الله حتى هو احسن دواء، احسن دواء للاكتئاب. صلاتك، القران، وليت كنسمع des podcasts اللي هاد الشيء خلاني انني نعاود نوقف على رجلي ونقول stop stop stop، ما هذه ماشي نتيا، ما يمكنش تبقي حياتك كاملة وانت غاده في غير كتبكي غير كتبكي. صافي تما جمعت الوقفه، بديت الاول projet ديالي اللي هو ديال ال e-commerce. بديت كنبيع بيجامات، بديت كنبيع سيكان، les foulards، هكا باش بديت. ما غاديش نقول لكم كيكون ربح ولا من الاول غادي تربحي ولا هذا، ابدا، كتخسري، ما كيجيوكش des ventes، في السيمانة تقدري تبيعي غير مرة جوج المرات. انا هاد الشيء كنت عارفاه، ولكن كنت كنقول au moins راني شاغله راسي بشي حاجه، كنحس براسي كندير واحد الحاجه. صافي بشوية بشوية الحمد لله بديت كنشغل راسي بزاف الحوايج، حيت اكثر حاجة في الدار كتمرض المراة وكتخليك مكتئبه هو الفراغ. شي مني كيكون الفراغ كوني اكيدة انك غتبقاي حياتك كاملة مكتئبه، وغتحسي براسك ديما راه داك الراجل مني كيعطيك راه كيبقى يمن عليك ولا كيتنفخ عليك. واخا هاد الفكرة ما خاصهاش تكون، حيت مادام انت مزوجه بواحد الشخص راه انت وياه واحد. المهم هذا هو موضوع بوحدو، ان شاء الله نهضروا فيه من بعد. صافي قلت لكم هذا ما كان. donc صافي بديت بشوية بشوية كنوقف على رجيلاتي بشوية بشويه. لقيت الحمد لله العائلة ديالي في جنبي، راجلي، ماما، خوتي، كلهم كانوا في جنبي. بديت كنطيح كنوض كنطيح وكنوض، ماشي مرة وماشي جوج وماشي ثلاثه، وباقا لدابا كنطيح وكنوض وكنطيح وكنوض، وما عمرني غادي نربع يدي ونقول لا صافي العيد، حيت مادام حنا عايشين الا وخاصنا نديرو شي حاجه. صافي قلت لكم هي فاش بديت صافي ال projet ديالي. ديك la période عاوتاني شغلت راسي بال projet شويه، بديت كنشغل راسي بداكشي ديال الحماله، كنشري الحوايج، كندير، كنخرج، المهم معمره وقتي. صافي جات la période ديال انني فاش ولدت، صافي تما خديت القرار لا ما غاديش نرجع نخدم. ما يمكنش ليا نبقى من 8 الصباح ل 4 العشية ولا من 8 الصباح ل 6 العشيه. ماشي انا كنشجع على ان الوحدة ما تخدمش، لا، الاستقلالية المادية عند المراة مهمة وخاصها تكون. الله يجعلو يكون مدخول صغير، الله يجعلو ما عرفت شنو يكون، المهم خاص يكون عندك واحد المدخول في ايدك. داكشي علاش كنقول انا لاي وحده زعما لا خرجتي من الخدمة ولا خديتي قرار انك تخرجي من الخدمه، راه c'est pas la fin du monde، راه عطا الله ما يدار. تبارك الله حنا راه دابا ولينا في عصر التكنولوجيا، راه ولات راه ال e-commerce راه بحر، وماشي من الاول غادي تنجحي، ماشي من الاول غادي تصدق لك داكشي، وماشي من الاول غتربحي فلوس. راه ماشي كاع هاد الناس اللي واصلين، راه ماشي كلهم بداو كيربحوا الملايين وكي ما عرفت شنو، كيديروا الديور وكيديروا كلشي، كيبدا بدقة دقه بدقه. وهذيك ملي كتوصلي لواحد الحاجة وكتبداي دقه بدقة راه هي حلاوتها. داكشي علاش انا صافي هي هذا هو القرار اللي كنت خديت ديال انني صافي غنحبس الخدمه. خدمتي وليت كنلقى راحتي، وليت باغا نعيش داك الحب اللي في هذيك la période الحماله كامله. à force ما كنتش حامله هذاك la grossesse ديالي. مني وليت صافي هذاك الحب وداك الشيء كله كله بغيت نعوضو في داك الشيء اللي ما درتوش وانا حامله، بغيت نعوضو في ولدي، ما بغيتش نضيع حتى شي لحظة معاه. وما ندمتش على هذا القرار، ما ندمتش نهائيا، بالعكس راحتي النفسية ولات مزيانه بزاف، صحتي الحمد لله بدات كترجع ليا بشوية بشويه. donc كلشي كيتقاد. الحاجة اللي بغيت نوصل وال message اللي بغيت نوصل هو راحتك النفسية اهم من كلشي. شي مني تكوني في شي بلاصة وما كتحسيش براسك مرتاحة خاصك تلاشي، خدمي باش تجمعي شوية الفلوس وديري شي حاجة ديالك، حيت ما يمكنش حياتك كاملة غتبقاي خدامه عند الناس، ما يمكنش حياتك كاملة غتبقاي تسناي واحد. ديري داكشي اللي كتبغي وما تستسلميش واخا ما عرفت شنو يكون، ما تسمعيش لهضره الناس واخا ما عرفت شنو ديري. الناس كيهضروا كيهضروا، درتيها زوينة كيهضروا، درتيها خايبة كيهضروا، درتي شي حاجة واو كيهضروا، المهم الناس كيهضروا كيهضروا. داكشي علاش ديري داكشي اللي كترتاحي فيه انت وداكشي اللي كتبغي انت، حيت في الاخر هذا كيبقى قرارك انت وحياتك انت وراحتك انت وصحتك انت، هذه هي اهم حاجه. وهذا ما كان. donc انا فرحانة بزاف حيت خديت هذا القرار. خديته حاجة اخرى حيت la situation ديالي كتسمح لي انني ناخذه. ماشي انا جالسة حيت مربعه ايدي، لا، انا كنخدم هنا وهنا وهنا حتى نلقى داكشي اللي كنبغي. المهم انني انا شاغله راسي، هذا ما كان. donc لاي maman ولاي مرا بصفة عامة شابو ليها، حيت تبارك الله ما شاء الله راه ولينا واعيين وعارفين وفاهمين باللي الاستقلالية المادية خاصها تكون عند اي مراة، سواء جالسة في الدار واللي خدامه الله يسر ليها والله يسهل عليها. المراة اللي خدامه كدير مجهود مدوبل اكثر، انها كتخدم على برا وكتخدم حتى في الدار، المجهود ديالها كيكون مدوبل، كدير واحد المجهود نفسي وبدني اللي كبير بزاف. donc تبارك الله علينا ولا يخطينا، وتحية كبيرة لاي maman. وكيف ما كنتي راكي ما ساهلاش، راه هادشي اللي كديري كامل ما ساهلاش، راه الخدمة ديال الدار ما ساهلاش، التربية ديال الدراري ما ساهلاش، راه باش تصبني وتوكلي وتشربي وتخرقي وتبقاي تفكري واش هذاك لا، واش هذا غياكل، واش هذه نقيه، واش هادشي كله ما ساهلش. donc chapeau لينا. وهذا ما كان. نتمنى هاد la vidéo تكون تعجبكم، وما تنساو ديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. bisous bisous وشكرا على المشاهدة ديالكم.